مرحبا، كيفك؟ بدنا نصف مشان ننزل على الشط. شوف عندكم parking ننزل على الشط. شو بتنزل من هون؟ هلا حننزل ورا كلها على البحر. بس نحن ما بنفوت دغري هيك. حنلف نلف. يعني على الشط رح نقرب لصوب الشط ده ولا شيء. نحن فينا في طريق من هون على اليمين. عم لف. بس مشي مشي مشي.